يحذرون. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريق تعلم لأهله وفضل وعنوان لكل محامد، وكن مستفيدا كل يوم من العلم واصبح يا رب العالمين، وهو لا يضيع أجر المحسنين. أن ألقي أمام أمه هي التربية، وقد اعتنى الإسلام بتربية الدنيا اهتماما شديدا. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا إخوة الكرام، إن الدنيا دنية ملعونة وملعون، فإذا خلت التجارة عن علم الدين والعقيدة الإسلامية صارت غاشية، ولكنه يريد تعلم العلم، فإن يتعلم ثم ينشأ من لا علم عنده، فيصير الدين لعبة في أيدي الجهلاء، فيجعل رسوما وبدعات ما لا مجال له في الدين. رابعا، أهمية علم الدين في مجال العلوم العصرية. يا إخوة الكرام، وهي كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. كما قال أحمد بن حنبل رحمه الله: الناس محتاجون إلى العلم أكثر من حاجتهم إلى الطعام والشراب، لأن الطعام والشراب يحتاج إليه في اليوم مرة أم مرتين، والعلم يحتاج إليه بعدد الأنفاس. خامسا، أهمية علم الدين في مجال القانون والحكومة. إنما يحتاجه اليوم على جميع مائدة العالم هو التصويب القانوني الوطني لتجهيز الحكومة على نمط لا يزيغ ولا يروع. ولما جهل الناس عن أهمية علم الدين فاتبعوا الغرب واكتشفوه في أيديهم، وهيهات هيهات لما يبحثون. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما بعثت معلما. قال ابن القيم رحمه الله: العلماء بالله وأمره هم حياة الوجود وروحه، ولا يستغني عنهم طرفة عين. حاجة القلب إلى العلم ليست كالحاجة إلى التنفس في الهواء، بل أعظم. وبالجملة مثل العلم للقلب كمثل الماء للسمك، إذا فقده مات. فإذا خلت الحكومة أو القانون عن علم الدين صار قانونه ظلما وجورا، واعتبر رعاياها فحزنوا أو أحزنوا. فلا بد لكل أرباب الحكومات بتعلم علم الدين ونشره والدعوة إليه، فلا تعوج الحكومة إذا صلحت بالدين. وفي الأخير هذا فأعرضت لكم في بعض من الضرورة وفي بعض المجالات أهمية علم الدين، وإلا فتحتاج كل مجالات الحياة البشرية. كما قال أحد من الناصحين: أقول للطلباء: يا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان قضى وانصرم، فكن محيط ظنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حص درسك وافرح به، تكن قائدا في غدا للأمم. هذا وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.